السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، bagi kalian yang ingin hujan yang turun segala berhenti, kalian bisa melafadzkan doa sebagaimana yang telah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti yang diriwayatkan oleh sahabat Anas, dan hadis ini terdapat dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim. Doa itu adalah sebagai berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma 'alal akami wal dhirabi wa butunil awdiyati wa manabitish syajari. Doa itu terus kita panjatkan sampai hujan benar-benar berhenti. Nah, pada video kali ini saya akan membaca sebanyak-banyaknya doa yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bisa menghentikan hujan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma 'alal akami wal dhirabi wa butunil awdiyati wa manabitish syajari. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الأكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حوالينا ولا علينا
اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية
ومنابذ الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابذ الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابذ الشجر. أمين يا الله يا رب العالمين.